يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من علفت قلوبنا بالإسلام، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة والسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد. أتيت بالصلاة والهدى محمد، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد، يا من حليت حياة بالإيمان، يا من بجمالك علمت الإحسان، يا من نورت قلوبنا بالقرآن، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة والسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد. أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد.